بهاء الهبيلة. ايه يلا. ايه شيل شيل ready، شيل ready. يلا شلتها. عم صور live، okay؟ لا لا لا. ثبت، اول مرة بنلعب بال keyboard على ال PlayStation. جاهز؟ يلا. صور. انت ليه طلعت؟ ليه طلعت؟ اطلع. بلا من قبل طلعت. ما بطلع. اللي بالعادة غايز دغري، اللي بالعادة غايز دغري يحضرني، ما حضرني. تعال ننزل Trust Factory. Trust Factory. ايه عن جد Trust Factory. لا بدك نصيحة؟ انزل هون. Trust Factory؟ انت Trust Factory. وين؟ Trust Factory. انا بس بدي اخذ، او اقول لك شو؟ كنت دويرة ما اصغرها يا زلمة. تعال ننزل هون او خلص في حدا علم علي. شو Flash Factory؟ خلص Flash Factory. خلص Flash Factory. لك 100,000 واحد نزل عليه، ما كان حدا ينزل عليه. شو هي؟ Chug Jug و Mister Juicy بنفس الوقت، Chug Jug و Mister Juicy. كيف نزلت؟ لا انت وين نزلت صحيح؟ ييه. هلا هلا بنطلع جيب. okay. الجن جديد، yes. عم طلع عندي كثير ها. انا كانت اوه pump اضرب. شجعان جديد انا هاتك. انا بطلع شو اسمه بالمسكة وبقوس بال شو اسمه بال keyboard. والله يا زلمة ليش الدعم علي؟ يا الله بدي رشاش، ما عم يطلع رشاش. بهاء في عندك رشاش لالي 60 او شي هيك؟ معي burst اخضر، بدك اياه؟ بدي اياه يا اخي كلني. ليك شو يا ليك شو عاملين بالديسكو، عم يشيلوا الحيطان. تعال نشوف. تعال شو عملنا هون. انا بدي اجي لعندك، حجيب لك اياه. ايه دقيقة دقيقة. شفتك، شفته بقلبك. فرد okay. sniper epic launch pad. ضل هيك؟ هيلاك. بسم الله. طايرة. فيفا. منه Call of Duty يا بيه. انا جاي عندك. بس ما عاد في شيء. خدت منه، خدت منه ال sniper. ايه عم بقوي جنيته، خدت منه ال sniper. تعال تعال سمير تعال. خلاص راح. يا ويلي خدت منه ال sniper epic. تعال تعال وينك؟ تعال اعطيني ال burst، تعال. اعطيني sniper. اعطيني شوية رصاص sniper، اعطيني شوية رصاص sniper. اعطيني لك جن جن. اعطيني اعطيني. بطلع كيف بدي اتوصل. اعطيني شوية رصاص sniper اذا معك. اسرع. فينا عاد. ها بطلت عم تطلع. هي رصاص رصاص كمان رصاص. معي 30. اعطيك اعطيك روقنا. ايه رصاص sniper. okay رصاص رشاش. رصاص الشاش. والله ما شاش. رصاص الشاش بقى. يا علينا يا جماعة. والله معي 30، معي 30. ايه اوه تمام. انت هلا انكسرت. بس جاسم ميتو سامي حرام، عم يرقص لي وعم يقهرني انه ليك معي sniper. قام مكبر الشاش sniper الازرق، قام ما اخذته. عرفت كيف انه انا ما باخذ؟ قام كبر لي sniper epic، قام اخذت له اياه. والله طلع sniper ازرق؟ مبلا بس اخذت له sniper epic. لا شفت معه sniper epic. ليك كأنها هي كثير بتفرق. Launch pad، launch pad، مشي على launch pad، مشي. وين؟ ليك هون. انا شفته. شفتهم عم يطيروا، ما شفته. بلا انا شفتها بال sniper. بس. انا عرضت. شوف انا عندي تعمير بالماوس، بالماوس. هي نسيت تعمير معلم صاير فيه انا. التعمير بخيطه لازم. بعمل له انا. مشي يلا. روق روق. تعال عليك هون. يا زلمة. انا طرف. باخذ bandage، ما عم تاخذ. Goodbye baby, goodbye, goodbye. كنت كنت تعوا. تاخذني نصيحة، اعمل هيك احسن. اي والله هي احسن. بس بدي sniper دغري شيله. يا عم طب انا تعال تعال نحكي بقصتك، تعال. يا الله على التلبس، يا الله هيك رتبه كمان صوت. العمى شو ها؟ بدك تموت. ماشي قربت على محل المصارعة انت. تبكت بقى اعرف عمي. والله بقى اعرف عمي بطل، عارف اعمل شي. زلمة. نحكي بس نحكي بس. ايه؟ ليك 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 يا ويلي، يا وقع الصاروخ. نط عن الصاروخ يا الله. كيف نطيت انت عن الصاروخ؟ عم تضرب؟ لا بس هيك خسرانين 32 نحن 12. ايه على حظنا خسرانين. يعني ما في مجال. يلا يلا. بس عم بستعمل ال controller شوي. انت؟ بس على فكرة بال controller عم صير شو اسمه، عم عمر اسرع واقوس اسرع بطريقة كثير عم بعرف العب بال controller. عن ال controller انت اللي حستعمل ال controller، ووقت ما اروح عند شي محل PC اخذ معي اخذ معي ال controller والله. وبالبيت بلعب PC. ما فهمت ما فهمت. قصدي بس بدي اروح عند اينورس او حدا هيك بلعب بال wireless، باخذ معي ال controller على المحل وبلعب كده. ايه؟ ننزل سالتي. لا شفتي؟ شفتي شفتي ايه شفتي. okay. زلمة نينجا وميس كيف بيستحملوا؟ مظبطينها على الاخر، صار لهم شي 4 سنين بيلعبوها ليه؟ على ال PC. مبكلينها كيف بيعمروا؟ تلحق تشوف شيء؟ الماوس كثير سريع الماوس. اشوف عم كيف بيقدروا يقوصوا بال shotgun ما بعرف. انا الماوس تبعي ما عم بشوف شيء. اخي زبطك. ظبطته ظبطته عم يضلوا سريع. ليه؟ ليكون كثير بطيء عندي. بدي كثير أسلحة. أنا بدي بس السيف. لا بس بدي بس shotgun. لا بيطلع shotgun. انا لقيت شي مليون shotgun. ليكو انا shotgun خدته بس لانه لازم لي. بدي معي هيك. ما بدي، انا عم اقول لك لازم لي. خلص خلص خلص، يعني رايح على هذا البيت بدون ما يطلع. لا شو الله. pump ازرق. الحديد ستة بدي اعطيك حديد. شو؟ حديد ستة بتعطيك تقريبا في 21 حديد. صوتي ولا كبت bandage عني. عامل فيها مكانة بيضة. معلش أزرق. مشي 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 على Tilted، ما Tilted، ناحية Tilted، لأنه هلا الحرب كلها هونيك بتصير. انت وين؟ حتى حتى شو جدي؟ على فكرة ليك جرب انت وماشي ما فيك تنقل. بلا بس ليك اوقات بتعلق التنقيلة انت وماشي، اوقات بتعلق بس انت وناطط ما بتعلق. جربها اذا بدك تنقل اسلحة. لا انت وماشي. لا لا امشي امشي عادي، ايه خليك على الارض، ايه وخليك داعس لقدام. ليك ليك لا ايه والله صح. لا انا ال two عندي، لا ليك طلع عندي، لا ها بنط بنقل. معلم علقانين هون، تعال. بس بدي اخيطهم شوي. تعال بعدت عني. تعال شوف سكارات ومسكارات و لا قولوا عن جد؟ انطرني انطرني. لا مش سلاح جديد. يا الله ايوه fuck. اخذت كل شيء يعني ولا متلام؟ متلام؟ ليش وين؟ لا بس وينك؟ نفضوه ما خلوا شيء. لكن انطردان حد بعض. الله ولا شي بقى. اللي فيه خزرات كتير. كان معايا 3 launch. What the fuck? قتلت الاول، قتلته قتلته قتلته. دي باختي شو فزعني، رايقني ما فزعني. لك يا الله يا الله ساعدني يا حيوان. طب بهاء وينك يا الله؟ تعالي بهاء عندي، تعال. يا الله. تعال. ايه شنو كنت قبل انت كنت لازم تقتله قبل. لك ما عم تعلم، ما عم بدل ولا عم يعمل شيء. ايه اول بدلت عم خلوني مثل ما انا. انا قتلت واحد ما شفت غيره، قتلته والله ما شفت غيره. بس ابدا ما كان فيك تحط الحق علي، بتعرف قد ايه كانت عم تعلق، قد ايه كان في عالم. لعب لعب controller، لعب controller ديو. شلته، عم بلعب controller. لا عم بتطيق انت ال keyboard، عم تغير عم تشيلها. بس شو عم تسوي لهم؟ ايه صار نلعب منيح لو صرت ماسكة هلا. هاي تاخد. تذكرت هجموا علينا شي 6 قتلناهم كلهم. ايه بتتذكر؟ ياي كيفت انا. خلينا نفوت نسرع. والله ما نزلت. okay انت كنت تتذكر. ودع. اسمع حطي لي مي please، مي. اوه يعني يحضروك بيسمعوا اصلا ما بعرف شو كلها هي. ليلعن دين اخت ام هالمسكه باجري، انا بحملها هي بتعلق الانترنت. يي علينا، يي على هالانترنت الزباله هذا. عطونا هيك انا بحملها بعلق. ان شاء الله يرجع. لا شوف عندي انترنتي، انترنتي خرا على الاخر. تزبط تزبط يا رب. ها عم ترجع. جا حتى يعطونا. درو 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 درو. هيك عم ترجع. ظبط عندي انا. بس طلع لي crossbow. انت نزلت معي؟ الحمد لله فكرت حالي game لانه معي crossbow. ايه ايه والله ليه بنزل هلا على الاسلحة. ما معي شيء، معي crossbow. عندك معك؟ في الشاشة. ما بقدر اجي، ما بدي. كنت انا عندي. طيب. لقيت الشاشة. معي pump و tactical. ايه بدي shotgun. فيني حيلا واحد. صار عندي. جاي. وينه؟ جايك. او لا روق روق شوي. بهاء وينك؟ بتعرفي pump هون عندي كمان. ليه ليش سكرت علي؟ ما سكرت، عم في pump هونيك. وين؟ ليكو وراك وراك يا الله. وراي؟ ايه اعطيني 5 صفات. وي يا الله. اعطيني شوية رصاص، رصاص shotgun ورصاص رشاش شوي. رصاص رشاش ما معي. شوي بس، شي 20. يا الله. تعال تعال نطلع على السطح، تعال. ماشي، لا. لا ولا. شو بك في المحل هون؟ اف فايتين عليه. في عالم جاي. ايه. يعني تعال. جيت جيت صرت عندك. لا طلعت الفشة. وراي. واه ما معه دم. لك ليش ما معه دم؟ رحت له 21 درع، قلت لي ما معه دم. ليك 21 درع روحت له. هديك قتلته انا. هديك غدرني. هيديك سايبني من قبل، ماني عارف وين هو. سايبني من قبل. يلا ما عليه ما عليه. ليك جاي بس بصير حمام انا، okay؟ جاي. انا كمان. الو Tilted؟ okay. ما سمعت شو قلت؟ نعم. ما بعرف. طول بس. ولا أهلا كلها؟ من هو الجاي؟ كمان سهرة؟ ايه سهرة. كانت تعال تعال هون على بنايتنا، عرفتها؟ لك ما بقدر مطول. خلص خلص. اوه اوه. لك اجري، لك اجري واجري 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 فيها. عم بعينك شو غليظة. أخذت الرشاش ماني منتبه لك. أنا أخذت الرشاش ماني منتبه لها يا زلمة. من وين اجت ماني شايفة. 10 دم. أنا ماني شايفة من وين اجت. عم بعينك. تعال شوف غيشوس وين. شوف شوف غايس وين. غايس فاتح. الو الو الو، ايه سامعك. طفي طفي ال live. لا اسمع، لا مارو بده يحضرنا. مين قال لك؟ منو فتح غايس؟ بلا غايس فاتح، غايس فاتح. امبارح عم يلعب Call of Duty يعني؟ اذا عم يلعب Call of Duty ما حيطلع. شو يعني بيلعبها اونلاين؟ شو؟ عم يلعبها اونلاين؟ ايه. لعب فيها؟ ايه لعب فيها شو؟ ما عايش فيها Call of Duty، Call of Duty كلها بياخد خيي. هو صح، انا كمان ما بعرف. لا لا شو انت عم جيبها من عم لحق ياخد شيء دغري، عم ينزل عليه شخص دغري. ما عارف. يحسك ابرص بنت بتنفش. اقوله ما نزل شو team واحد يمكن. انا يمكن موت. عندي بال shotgun. ايه طلع لي shotgun، بدي درع، ما في درع. يلا خلاص. لا يمكن تموت، لا. ايه شو شوي. في عندك ناس، انا جاي لعندك. ايه في واحد، في واحد، في واحد عندك، شايفه 100%، شايفه. رح لهي لك اياه. شوفوا شوفوا. لا لا. والله عم لهي لك اياه. شوفوا بدي اياهم ينزلوا عندي البيت. ايه لكن انتوا واحد طلع لفوق. طلع. عم جيبه معبى درع. كلت واحد التاني معبى درع، عم جيبه معبى دروسه كلها، معبى دروسه كثير هيك. انا لو ما تحركشت فيهم ما عملت لهم شيء انا. يعني كنت حدك انا. بطل بس اعمل شيء. ريتل؟ ما بعرف، راح على الانترنت او شيء هيك. شيل ال live. في شيء اسمه Steam. Steam، تعرفوا شو هذا؟ شو بالك ولا شو Steam؟ Steam Steam. اوه الانترنت عندي داب عن جد. احسن اني اطفي ال